لما تحبي تخلصي من عيسى الوزان استنضفي وهات الرجاله متدربه. ما لقيتيش هاتلي قناص بروفيشنال من الام بي سي 2. هنديه وشك للحيط وقفك ليا جراي يا عيسى. انت هتغني لي على ربابه؟ قلت لك 3 مرات جاي في ايه؟ طب وماله لما غنيها لي؟ ده انت هنديه والهنود بيحبوا الرقص والغنى. اللي ما تعرفوش بقى اللي انا صيني. ايه مش مصدقه؟ اوريكي يعني قفلت. العمار بيد الله. شعرك ريحته حلو يا بنت العيقه. سماحه هات الشامبو بالحمام. بس محظوظه مت طاهره. وهات البلسم معاه. ايه رايك في البدله؟ شياكه يا كبير. طب ما بتقولش ليه؟ ما انا قلت هشحطها منك. معلش يا كبير. طب يلا اخفى حضر الرجاله. حصل كلها بقت غلابه. امال مين الفاجر؟ انا والعياذ بالله. يا حلاوه امك انت هتيجي معايا لو بتملطه كده؟ انت هتقعدي في العربيه في الكنبه اللي ورانيه محدش يلمح طرف شعرها من دماغك. حاضر. كنت عايز اسالك سؤال. بس تجاوبيني بصراحه ومن غير خوف. طبعا. انا قاسي؟ انت حنين قوي. طب شرير؟ انت اطيب واحد اصلا. طب جاحد؟ يو ار سو كيوت. امال ليه انا دايما السيئ في روايه احدهم؟ بس انت الاجمل في روايتي. قمر يلا بينا. يلا خدي شال معاكي بقى لا تستهوي. يلا فيجو ما تنساش الحاجه. حاضر يا هاني. حاجتي اللي عايزاها منك شويه كوزمتكس. لا اله الا الله. قلت لك ما تخففيش هدومك. روح يا الصيدليه هتلاقي كوزمس بسرعه. حاضر يا باشا. كتير. حاضر يا باشا. انت قاعد تكلمني وانت قاعد؟ ما انت اللي قلت لك بيرو اقعد. طب اقعد. ماشي. خواجه بعت لنا صاروخ واقف بره. يخرب بيت ابوه صاروخ. طب اخفى الوقت يا مستر بوني. بونجور حضرتك مستر عيسى الوزان؟ لو لم اكن عيسى لوددت ان اكون عيسى. بس مفيش نفحه كده عشان نعرف نتعامل. بني عمرك كبير. معاك 1000 اخضر في جيبك؟ معايا. طب اديله 500 جنيه خمسات. كتير يا كبير عشان ما نشوف له عماره الاول. هو ايه اللي 500 خمسات؟ اخفى يا ابني من قدامي. بتعمل معايا كده ليه؟ عشان فلوس؟ ما عامل لك فيزا كارت. كارت بلانش. تصرف زي ما انت عايز. ايه ده؟ ينفع كده يا رجاله؟ ايه ده؟ هي دي قصور. طب عاملين باميه ما تقوليش. اهلا. ازيك خالد سطر؟ ازيك يا حبيب خالد؟ وحشني اكلك قوي. بالهنا والشفا. حماتك بتحبك. ايوه شفت. وبالليمون كمان. اه طبعا. هو انا مش قلت لك بلاش دول؟ دماغهم ناشفه وايديهم مرزبه. قعدت تقول لامي قالت لي والعركه والحكايه والروايه. شفت امهم عملت فيك ايه؟ وقلت لك برضه ما تدخلش الميمس في الشغل بتاعنا. ايه الميمس دي؟ الامات يعني يا خالتي. ميمس اه. امسك النصار. انه ما عزك عايز. اكل لقيك بالمنظر ده؟ هو اكل لما شبعان. بس انا ليه حق اعرف عندك خطر؟ ليه بس؟ يعني دابح وعامل حفله وما تعزمنيش. حقك على ايه؟ معلش ملحوقه. احنا ناخد سيلفي بقى مع بعض. سيلفي؟ خد نورك اتخاخم. عشان انا هشير واكتب عليها اللي عايز الدح ما يلاقوش ياح. يلا يا جماعه قولوا ورايا. في سيخ في سيخ. الاتحاد سيد البلد. الزمالك دفع في عبد الله السعيد مبلغ وقدره. والاهلي دفع في امام عاشور مبلغ حراق. كباتن نجوم حريفه.
أنا بقى ليه أدفع 60,000 جنيه عشان أمسك كل الأسفلت؟ وأنت دفعت فينا الفلوس دي كلها ليه؟ Because I love you. يا ابن الجزمة عسلية. أنا عملت حاجات وحشة كتير في حياتي. عشان كده ربنا بينتقم مني. بنتك؟ آه. بسم الله ما شاء الله. أنا طول عمري أسمع إن عندك بنوتة. بس بصراحة يعني ما جاش في بالي إن هي دينا قوي كده. هنا في اللوكندا؟ آه. وده مقامك؟ هتشتغل إيه يعني؟ مدير. مدير؟ ومال أنا أشتغل إيه؟ طبعا أنت مدير. لا يعني أنا قصدي سوبرفايزر. سوبرفايزر؟ آه. يعني إيه؟ يعني أنا ببص على شغل الناس الشغيلة اللي عندك هنا وبكتب لك روبور. لا رابور. آه. يعني أنت تبقى عيني عصفورة يعني؟ لا مدير. آه. مال أنت طقم؟ في إيه مال؟ سوري يا مستر معرفش إن حضرتك مشغول. في حاجة؟ لا دي مشكلة صغيرة كده بس هجيلك وقت تاني. أهلا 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 يا دينا يا بنتي. ازيك ازيك عاملة ايه؟ انت شغالة هنا؟ أهلا يا عم فوزي. البركة في مستر عيسى. ما أقولكش بقى أبو عيشة البت أثبت الكفاف ايه في مفيش. انت هتقولي دينا شاطرة قوي. بارك لعمك فوزي هتبقوا زملاء. هيشتغل معنا؟ هيشتغل عليكم مرشد سوبرفايزر. يا عم سوبر ولا كليوباترا انت مش اشتغلت؟ الف مبروك. يبقى يجي يفتشني. يفتش مين يا بت؟ يفتش مين وانا موجود؟ حمايتك يا مستر. مش القصد. المستر قصده يعني ان التفتيش ده تخصص انا. طب فتشني. يلا بينا يا ابن المجنونة. ده بجد ولا ذكاء اصطناعي؟ يخرب بيت أمك. طب يا عم السوبرفايزر فين اليونيفورم بتاعك؟ ها؟ يا راجل المفضوح ده انت متصور وانت بتجري وفاتح ورا اسبرنت بالقنطر يعني اتفضحت؟ بصراحة كده أنا في موضوع عايزك فيه بس أنا بقى إيه محرج قوي منك خالص يا بص. محرج؟ مش انت يا فوزي اللي بتنزل لي بالبرنس؟ امال لو مش محرج كنت نزلت لي بايه يا فوزي؟ ده الجست بيشتكي منك ومن شقاوتك. يا فوزي ده انت راجل زئ. يا فوزي ده انت وولف بالانجليزي.